اسحبوا تواقيعكم أنتم يا أصحاب السعادة والرخاء. بيروت أنا وأنتم، عهدتموني على الحب والوفاء. ما توقعت منكم سوى الإخلاص والكرم والسخاء، وما لم أتوقعه منكم اتقان الرقص على نعوش الشهداء. اسحبوا تواقيعكم أنتم وارفعوا الحصانة والغطاء عن كل مرتكب، فأنتم الحكام والقضاة والأمراء. بيروت أنا وعلى أعينكم دمرت وقطع عني النفس والهواء، وبصمت تفرجتم أنتم على ألسنة النار والدماء. اسحبوا تواقيعكم أنتم إن كنتم أنقياء أبرياء، ولا تحملوا في أعناقكم أي دعوة أو دعاء. بيروت أنا وفي أحلامكم سأبقى صرخة حياة وبقاء، من أم وأخت تهز عروشكم، على الأرض كنتم أو في الفناء. ارفعوا الحصانة عنكم ولا تتلطوا خلف اللطم والبكاء، وابقوا رجالا إذا أنتم ولا تدعوا الألم والشقاء. بيروت أنا ومنكم لي الحق، لطالما استحقيت العناء. كونوا رجالا كونوا ما أنتم، ولا أشباها ولا جبناء. ارفعوا الحصانة عنكم إذا ما تمتعتم يوما بالحياء، أم أن الحياء قد انكسر لديكم وما اعتبرتموني سوى للعربدة والبغاء. بيروت أنا وتعلمون أنتم كم أنصفتني الأفواه بالمديح والغناء، وما سيكتب في التاريخ عنكم سوى نعوت وصفات وهجاء. ارفعوا الحصانة عنكم، أحسنوا التصرف والأداء، وإذا ما أحسنتم فأنتم كمن اعتدى، أم إنكم من الأغبياء. بيروت أنا أعاهدكم باسم من سقط من أباء وأبناء، بيوم حساب آت عليكم في الأرض أو حتما في السماء.